سلام، ان شاء الله تكونوا راكم ça va. احنا رانا ça va، لاباس الحمد لله. حبيت ندير هاد la story vite fait مور la vidéo اللي راهي تدور، اللي سبوا فيها الاطباء والاخر. انا je suis pas là clasher qui que ce soit وتعرفوني، mais j'aimerais bien dire une remarque s'il vous plaît. ماذا بيا الرسالة تاعي توصل لاكبر عدد من الناس. donc il faut éviter دير حاجة ماشي مليحة ما بالك كيفاش نقول، c'est-à-dire ب le statut تاعك il faut éviter دير حاجة ماشي مليحة. كي تحب دير حاجة ماشي مليحة ديرها بشخصك، ما ديرهاش بعملك ولا ب le statut ديالك، باش هاد الحاجة تولي تخصك انت، تخص شخصك، ما تخصش الناس اللي انت. كيما انا فنانة، نهار ندير حاجة مليحة نقول انا فنانة فلانه فلانه، انا ممثلة، انا فنانة، انا طبيب، ولا اي انسان يدير حاجة مليحة ايه يهضر ب statut تاعو باش يكون exemple، كيما قلت لكم، باش يكون exemple ويكون فخر للناس اللي كيما هو. mais اللي يدير حاجة ماشي مليحة ماذا بينا يديرها باسمه هو، هكاك تولي تخصه هو، تخص مبادئه، تخص اخلاقه، تخص التربية تاعو. هو حر، كل واحد حر يدير واش حب، بصح حنا ما راناش احرار نديرو واش حبينا au nom de le statut، au nom du statut تاعنا، au nom de الفنانين، ولا au nom de الاطباء، ولا au nom de الوزراء، ولا au nom de اي انسان يخدم وعنده statut باين في المجتمع. ما لازمش يستعملوا باش يدير حوايج ماشي ملاح، parce que راك تفسد، راك تفسدها، راك تفسد l'image تاع الحاجة اللي راك تقوم بها. donc حنا الاطباء على العين والراس، à aucun moment نرضاو لكم تتسبوا، que ce soit في l'hôpital ولا برا. à aucun moment نرضاو بهاد التصرفات، que ce soit للاطباء ولا الناس واحد اخرين. لازم تعلموا نكونوا ناس مثقفين، ناس عندنا le civisme، ما نسبوش بعضنا، on fait des remarques، ننقدوا بعضنا النقد البناء، بصح هاد السبات قليل، parce que راكو c'est vrai que راكو تقوموا بواجبكم، بصح قمتوا بواجبكم اكثر من اللازم، حرمتوا روحكم من ابسط الحقوق باش توقفوا في les hôpitaux باش تقاوموا هذا الفيروس. ان شاء الله ربي يقدركم و ما تزعفوش. هذا واش نقدر نقول لكم، ما تزعفوش. انا ما على باليش واش صرا في هذاك النهار، donc بالك صرات حاجة اللي خلات هذيك الفنانة دير واش دارت، mais هي ما عندهاش الحق، en aucun cas ما عندهاش الحق. mais حبيت نقول لكم زعفوش، واحد ما يديرش في قلبه وخلاص، المسامح كريم، وهذا ما كان.